يسعد اوقاتكم جميعا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هيدا الفيديو اليوم عملته منه فيديو وصفة او فيديو طبخ او فيديو اكل، لا، هيدا الفيديو شوي مختلف كليا عن العادة. فكلياتكم بتعرفوا انه اليوم هو اول يوم من بداية مباريات كأس العالم، فهيك حبيت اطلع عليكم بفيديو قصير جدا لحتى تخبروني وتعرفوني هلا بالتعليقات وتقولوا لي كل واحد فيكم مين بتابع. طبعا انا بحب كرة القدم وبحب يعني شوف متابعيني كمان شو بتابعوا ومين بفضلوا اي بلد، فانا يمكن فيكم تقولوا انه من هاويين كرة القدم. فيلا هلا بدي تعليقات كلياتها، اشوفكم مين بتشجعوا. هلا اذا حابين تعرفوا انا مين بشجع فكمان اكتبوا لي بالتعليقات. فهلا اللي بدي اياه منكم انه الكل يكتب لي اي بلد بشجع او اي فريق يعني، فيكتبوا بالتعليقات، تمام؟ وان شاء الله هذا الفيديو حيضله محفوظ بالقناة، وراح نشوفه، حنشوف التعليقات تعوله ان شاء الله باخر كأس العالم، يعني بعد انتهاء كأس العالم، فرح نشوف مين هو الشخص يلي كتب الفريق وربح. okay، فيلا اكتبوا لي بالتعليقات كلياتكم مين بتشجعوا، واذا عارفين، اذا حابين وبدكم تعرفوا انا مين بشجع، فيلا كمان اكتبوا لي بالتعليقات. وهذا الفيديو حيضله محفوظ هون، اعطونا لايكات لهذا الفيديو، بحبكم كتير.